صلى عليك الله يا خير الورى، تعدد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك. سلام البنات، وش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ احوالكم لاباس؟ ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم لاباس. البنات، اليوم ان شاء الله راح نحضروا واحد الكاطو ولا حلوى بنينه بنينه بالبزاف، عين الجمل، تجي بنينه بنينه بالبزاف وتجي روعه وتجي طريه. نعقبوا لهنا للمقادير البنات. عندنا، شوفوا، الزبده، انا درت 250 غرام تاع زبده، الزبدة تكون طريه. نتوما تحبوا تضعفوا الكمية ضعفوا. ونزيدوا السكر لهنا، السكر عندنا 80 غرام تاع سكر، هاي 80 غرام تاع سكر، السكر تاعنا يكون احرش. ها هو. دوكا لهنا عندنا الزيت، نديرو 30 غرام. انا لهنا المقادير راني درت مقادير تاع 250 غرام تاع زبده، تحبوا تعاود دوبلي ولا الكمية دوبلي. انا هذه الكمية راهي طيحت لي 20 حبه، كي ندوبليوها طيحنا 40 حبه ان شاء الله. لهنا نجيبو ال batteur تاعنا، هيا ونخلطو. هاي خلطت السكر والزبده. لهنا نزيدو البيض، عندي زوج صفار بيض ووحده بيضة كاملة، هاهم، ونزيدو نخلطوهم بال batteur. ها خلطوهم مليح حتى يذوب معنا السكر ويتضاعف الحجم. لهنا نزيدو زوج مغارف تاع كاكاو، كاكاو يكون بني، يكون النوعية تاعو مليحة. ها هو، نزيدو زوج مغارف كبار، مغرفه كبيرة تاع la vanille، هاي نزيدو مغرفه كبيرة تاع la vanille، هيا ونخلطو كلش. دوكا لهنا نزيدو الفرينة، ها هي نزيدو الفرينة حتى تطم معنا العجينة. العجينة لازم تكون طرية. نديرو الفرينة ونزيدو وحده خميره تاع الكاطو هكذا. لهنا البنات لازم الفرينة تاعنا تكون مغربله، لازم نكون غربلوها وباش نزيدوها. دوك نقعدو نزيدو الفرينة حتى تتلم معنا العجينة. لهنا هاي طمت العجينة تاعنا، ها هي كيفاه تجي طرية معنا، ها هي كيفاه طرية. دوكا لهنا عندنا نستعملو ال moule هذا، ها ال moule هذا ال moule العجيب، ها هذا هو ال moule اللي نستعملوه. دوكا لهنا نوزنو العجينة تاعنا، ها هي نوزنوها 45 غرام تاع عجينه، ها 45 غرام. وعندنا البياض اللي بقى لنا من الصفار البيض اللي استعملناه، رونوه في البياض البيض. ولهنا عندي شوية مكسرات محمصين ومرحيين، تحبوا ديروا مكسرات، تحبوا ديروا كوكاو محمص ومرحي. ها هي رونوها لهنا، ها هي انا عندي جوز ولوز راهم محمصين وراحيتهم. هيا ونجيبوا ال moule تاعنا البنات. لهنا اللي يعود ال moule تاعها جديد ننصحها انها دير تدهن بالزبده وترش بالفرينه، ترشو بالفرينه باش الحبة تاعها ما تلزقش. هذو les moules كي يعودوا جدد بر، من بعد كي يقدموا تعود normal طيبي. البنات لهنا هانا ستفناهم. دوكا نمشي على ال four تاعنا يكون على 180 درجه، نطيبوهم من التحت ومن الفوق. لهنا راهم طابوا معنا الحبات تاعنا، هاهم. لهنا عندنا البنات طوفيا كراميل، ها هي. دوكا لهنا راني انا normalement ندير سكر glacé، نجيب الصفايه ونجيب سكر glacé، هيا ونذري عليه سكر glacé باش يعطينا هذيك في الحواشي يعطينا البيوضيه. انا اللي ما درتوش، نتوما ديروه من يمدلكم حاجة باهيه في الكاطو تاعكم. لهنا نجيبو طوفيا كراميل، هيا نملاو لهنا في les moules تاعنا، نملاوهم ها في الحبة تاعنا نملاوها. من بعد عندي انا لهنا الجوز، دوكا نزينو به الجوز، يعني نتوما واش عندكم ديروا، ها ديروا الجوزه في النص. ودوكا نشوفوه في الطبسي التقديم. دوكا راهو وجد الكاطو تاعنا، ها هو كيفاه جا، ها شوفوا كيفاه جا معانا، ها هو عين الجمل، ها هي كيفاه جات معانا، وتجي بنينه بنينه بالبزاف وتجي طرية. دوك تشوفوا نقسم معاكم حبه وتشوفوا الطراوه تاعها كيفاه تجي، ها هي يعني تذوب قبل ما تلحقيها لفمك تذوب، ها هي تجي طرية. نتمنى ان شاء الله تجربوها، تعطيونا الراي تاعكم كيفاه جاتكم، ديونا les j'aime، ديونا abonner في القناة، وشهيه طيبة.